السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ راني عرفت شحال هادي ما حطيت لكم la vidéo، وقلت اليوم نحط لكم هاد la vidéo بما اننا في شهر رمضان. الله يجعله شهر مغفرة الذنوب والتقرب لله عز وجل. غادي باش ما نطولش عليكم، غادي ندير معكم واحد التحلية كتجي زوينه، خصوصا كنبغيو بحال هاد التحليات هادو في وقت الفطور. خصوصا هذه انا كنحماق عليها، غزاله غزاله غزاله. هي بمذاق ديال الزعفران الحر. خليكم مع la vidéo والطريقة. بالنسبة للمقادير، غادي يكون عندنا هنايا في كاسرونه غادي نوضعوا 150 غرام ديال القشطه الطريه، اي نوع بغيتو، وغادي نديرو 150 غرام ديال الحليب كامل الدسم. 150 غرام ديال القشطه الطريه و150 غرام قشطه الطريه اكيد ديال الحلويات، و150 غرام ديال الحليب كامل الدسم. وغادي نحتاجو الزعفران الحر، وغادي نحتاجو هنايا 30 غرام ديال سنيده. هاد 30 غرام ديال سنيده غادي تحتاجوها مع القشطه والحليب. هنايا 20 غرام ديال السنيده غادي نحتاجها مع جوج اصفر ديال البيض. هنايا اول حاجة غادي نضربوا جوج اصفر البيض مع 20 غرام ديال السنيده، غادي نضربوهم مزيان مزيان حتى كيتبدل اللون ديالو. وهنايا غادي نديروه باش يغلى، ومن بعد غادي نخلطوا الخليطين بجوج. وهنايا نسيت ما ذكرتش لكم جوج اوراق الجيلاتين، غادي نرطبوهم في الماء يكون بارد، غادي نخليوهم باش يرطبوا. وغادي نمشيو دابا نطربوا البيض مع الصفر البيض مع سنيده. وهنايا غادي نديرو الخليط ديال الحليب مع القشطه، غادي نضيفوا ليه 30 غرام ديال سنيده وغادي نخليوه باش يغلى. غادي ناخذ اناء غادي نوضعو فيه جوج اصفر البيض مع 20 غرام ديال سنيده وغادي نطربو مزيان. كنحاولوا نطربوه جيدا البيض والصفر ديال البيض، غادي نطربوه مزيان مزيان حتى كيتبدل اللون ديالو. غلينا الحليب مع القشطه وهو سخون، غادي نضيفوه على الخليط ديال اصفر البيض. دابا غادي نضيفو الزعفران الحر. وغادي نضيفو جوج اوراق ديال الجيلاتين. ومن بعد ما ضفنا جوج اوراق ديال الجيلاتين، غادي نخليو هاد الخليط يبرد شوية، اولا نخليو داك الزعفران يطلق شي شوية، عاد باش غادي نصفيهم ونوضعوهم في الكؤوس ونوضعوه في الثلاجة، وها هو جاهز. ومن بعد ما وضعناه في الثلاجة وعقد، غادي ندوزو للتزيين. التزيين على حسب الذوق ديالكم. انايا هنايا درت واحد الطبقة الاخيرة ديال الشوكولا مع الكريم. غليت الكريمة ووضعت فيها الشوكولا ووضعتها من الفوق. ومن بعد غادي نزين هكا بقطعه ديال البنان وشي حاجة croustillant. غادي ندير ال feuilletine، تقدروا ديروا اي حاجة، تقدروا ديروا كنافه، تكون كنافه قطعتوها ودرتوها في الفران، يعني كتعطي حتى هو داك la croustillant اي تحلية ديالكم. وتقدروا ديروا اي حاجة، الاختيار ديالكم، وبالصحه والراحة وجربوها.